السلام عليكم. معكم حميد ايكونوميست. غادي نحاولوا ان شاء الله نكملوا الشروحات ديال الماده ديال لورغانيزاسيون دي زونتربريز او بيان ماركتينغ. دونك شفنا بالنسبه للدرس الاول اللي هو لا استراتيجي. دونك قلنا شنو هي لا استراتيجي؟ دونك هي استراتيجيه. شنو هي استراتيجيه؟ دونك قلنا سيت اون اورينتاسيون ا لونغ تيرم، يعني هي واحد التوجه على المدى البعيد. بعباره اخرى دونك استراتيجيه دونك شنو هي واحد الخطه كترسمها الشركه وكتفيكسي فيها دوك الاهداف. هذوك الاهداف سميناهم في لورغانيزاسيون او بيان في الماركتينغ سميناهم لي فيناليتي. وقلنا بالنسبه لي تيب د فيناليتي دونك قلنا كاين ايكونوميك وسوسيال وسوسيتال. دونك هادشي بالنسبه لي تيب د فيناليتي. دونك غادي ندوزو للدرس الثاني ان شاء الله اللي هو لا بلانيفيكاسيون. يعني شنو هو الدرس الثاني؟ يعني شوف، يعني بالنسبه للمقرر ديال الماركتينغ او بيان لورغانيزاسيون، دونك الا جينا مثلا نقارنوا مع لا كونطابيليتي او بيان مثلا ميكرو ايكونوميك ولا شي ماده اخرى، دونك يكون ساهل بارابور لي زوطخ ماتيير. يعني قلنا شنو هي لا بلانيفيكاسيون؟ دونك شنو هي لا بلانيفيكاسيون؟ هي ديك الوسيله اللي غتمكنني باش نوصل لدوك الاهداف. يعني دوك الاهداف اللي انا فيكسيت في الاستراتيجيه ديالي اللي سميتهم لي فيناليتي. دونك شنو هي لا بلانيفيكاسيون؟ يعني لا بغينا ندير ديفينيسيون سي لا مويان. دونك سي لا مويان qui permet d'atteindre donc هي الوصل d'atteindre les objectifs fixés dans la stratégie. يعني شنو هي لا بلانيفيكاسيون؟ هي ديك الوسيله اللي غتمكنني باش نوصل لدوك الاهداف اللي انا فيكسيت فاش في الاستراتيجيه ديالي. هذه هي الديفينيسيون. يعني بالنسبه البروغرام او بيان لي كور ديال الماده ديال لورغانيزاسيون، دونك هنا سو سون دي كور اونشيني. يعني الا ما فهمتيش الدرس الاول ما غتفهمش الدرس الثاني. دونك يعني كيف ما لاحظتوا معايا، دونك شفنا حنا قلنا شنو هي لا استراتيجي؟ دونك سيتو اورينتاسيون ا لونغ تيرم كنفيكسيو في الاهداف. دابا جات لا بلانيفيكاسيون. شنو هي لا بلانيفيكاسيون؟ هي ديك الوسيله اللي غتمكنني باش نوصل لدوك الاهداف. دونك كنظن واضح. ودغير بالنسبه لا بلانيفيكاسيون، دونك بالنسبه لا بلانيفيكاسيون يعني مثلا انا يعني باش نوصل انا لدوك الاهداف اللي انا فيكسيت في الاستراتيجيه ديالي، دونك كاين عندي 5 ايطاب. يعني شنو كيتسموا لي 5 ايطاب دو بلانيفيكاسيون. يعني بالنسبه لا بلانيفيكاسيون دونك في 5 ايطاب. كاين ليطاب 1 2 3 4 et 5. يعني اول حاجه كنبدا بها الا بغا نوصل لواحد الهدف هي الدياغنوستيك. شنو هو الدياغنوستيك؟ هو التشخيص. دونك التشخيص او بيان كيتسمى لاناليز. دونك كيتسمى لاناليز. دونك دياغنوستيكي او بيان اناليز. يعني اول حاجه مثلا باش نوصل انا لواحد الهدف فيكسيتو في الاستراتيجيه ديالي كتجي لا بلانيفيكاسيون باش هي ديك لا مويان باش غادي نوصل. اول حاجه كنبدا بها هو الدياغنوستيك. دونك شنو قلنا الدياغنوستيك؟ هو التشخيص. يعني شنو كندير واحد التشخيص للشركه. يعني كندير واحد الدياغنوستيك للشركه. انا مثلا نشوف نعطيكم مثال. جيت مثلا فيكسينا واحد الهدف في الاستراتيجيه ديالنا، قلنا مثلا من العامين بغا نطلعوا من لو شيفر دافير. باغ اكزومبل هذه شنو هي؟ ان فيناليتي ايكونوميك فيكسينا في الاستراتيجيه. كتجي لا بلانيفيكاسيون هي ديك الوسيله اللي غتمكنك باش توصل لدوك الاهداف. باش كنبدا الدياغنوستيك اول حاجه شنو كندير واحد التشخيص. يعني كندير واحد لاناليز انترن و اكسترن في الشركه. وبالنسبه للدياغنوستيك دونك في دو زيتاب. دونك كاين دياغنوستيك انترن و دياغنوستيك اكسترن. دونك بالنسبه للدياغنوستيك انترن تشخيص داخلي، يعني كندير واحد التشخيص للشركه من الداخل. وبالنسبه للدياغنوستيك اكسترن كندير واحد التشخيص خارجي، يعني كنشوف لونفيرونمون اكسترن. دونك بالنسبه للدياغنوستيك انترن دونك شنو كنشوف فيه؟ اشنو كنقصد بالتشخيص داخلي؟ يعني كنشوف لي فورس و لي فيبليس. يعني كنشوف نقاط القوه ونقاط الضعف. يعني فهموا معايا. دونك يعني اول حاجه اول ايطاب كنبدا بها في لا بلانيفيكاسيون هو الدياغنوستيك. وبالنسبه للدياغنوستيك كندير دياغنوستيك، يعني كندير واحد التشخيص داخلي من الشركه وكندير واحد التشخيص خارجي. اش كنقصد بالتشخيص داخلي؟ يعني كنشوف لي فورس و لي فيبليس، كنشوف نقاط القوه ونقاط الضعف ديال ديك الشركه. بحالاش مثلا نقاط القوه؟ حنا في الشركه عندنا البيرسونيل كاليفي، مثلا لا كومبيتونس، مثلا كاليتي، مثلا سيكوريتي، مثلا ياك الكومبيتونس. يعني هذا دونك شنو كنشوف نقاط القوه. دونك بالنسبه لهاد نقاط القوه شنو كندير لهم؟ سون رونفورسي. يعني بالنسبه لنقاط القوه كنحاول نزيد نلعب عليهم اكثر. يعني ديما بالنسبه لي فورس سون رونفورسي. دونك كيفاش رونفورسي؟ يعني انا مثلا عندي واحد نقطه القوه في الشركه، دونك خاصني نحاول نخلي ديك الفورس تعطي اكثر.
دونك كاين ديما لي فورس سون اون رونفورسي. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله دي زيكزامبل دي فورس و دي فيبليس. غادي نخدموا واحد دي زيكزارسيس d'application pour les cas. Donc, les forces sont à renforcer ou les faiblesses sont à corriger. هادشي اللي كنقصد باش بالدياغنوستيك. يعني الدياغنوستيك بالنسبه للدياغنوستيك انترن دونك كنشوف نقاط القوه كنخليهم يعطيو اكثر ونقاط الضعف كنصححهم. هذوك لي فورس سون ا رونفورسي ولي فيبليس كنكوريجيهم كيتسمى الدياغنوستيك انترن. يعني شنو هو الدياغنوستيك انترن؟ كندير واحد التشخيص داخلي للشركه، كنشوف دوك نقاط القوه كنخليهم دونك يزيد يعطيو اكثر، وبالنسبه كنشوف عاوتاني نقاط الضعف خاصني نصححهم. بحال مثلا نقاط الضعف هو مثلا العكس ديال هذا، ما عنديش مثلا لا كومبيتونس في الشركه، ما عنديش مثلا الكاليتي ديال داك البرودوي، ما عنديش مثلا هذا البرودوي ماشي سيكوريزي، يعني ما عنديش لا سيكوريتي مثلا، ما عنديش لينوفاسيون الجديد الى اخره. دونك يعني نتوما اللي تفهموا ان اول ايطاب كنديرها بالنسبه لا بلانيفيكاسيون هو الدياغنوستيك. وقلنا شنو هو الدياغنوستيك؟ هو التشخيص. دونك شنو هو التشخيص؟ كندير واحد التشخيص داخلي، يعني كنشوف نقاط القوه ونقاط الضعف. نقاط القوه كنحاول نخليهم يعطيو اكثر، ونقاط الضعف كنحاول نصححهم. هذا هو تيتسمى الدياغنوستيك انترن. يعني شنو كندير فيه؟ كنشوف لي فورس ولي فيبليس. من بعد ما كنشوف الشركه من الداخل كندوز نشوف دابا الشركه من برا. هذاك لو تريتمون ديال لونفيرونمون اكسترن كتسمى دياغنوستيك اكسترن. دونك شنو هو الدياغنوستيك اكسترن؟ دونك شنو كنشوف فيه؟ دونك كنشوف فيه لي زوبورتونيتي و لي موناس. شنو هما لي زوبورتونيتي؟ هما الفرص. فرصه كتعطاك مثلا هذيك كتسمى اوبورتونيتي. لي موناس شنو هما لي موناس بالعربيه؟ هما التهديدات خارجيه. يعني اشنو كيهدد الشركه من برا ولا كيتسموا لي كونترانت، اكراهات. يعني فهموا معايا؟ دونك بالنسبه دياغنوستيك اكسترن دونك شنو قلنا تندير فيه؟ كنشوف لي زوبورتونيتي و لي موناس. لي زوبورتونيتي هما الفرص، يعني دي زافونتاج كتعطيهم لك لونفيرونمون، و لي موناس هما التهديدات. غادي نعاود بالنسبه للدياغنوستيك باش نفهموا. دونك اول ايطاب كنديرها في لا بلانيفيكاسيون هي الدياغنوستيك. قلنا بالنسبه للدياغنوستيك كندير دياغنوستيك انترن، يعني كنشوف لي فورس ولي فيبليس. لي فورس كنحاول نخليهم يعطيو اكثر، ولي فيبليس كنصححهم. هادشي كيتسمى دياغنوستيك انترن. من بعد فاش كنشوف الشركه من الداخل كندوز نشوف الشركه من برا. يعني شنو كنشوف؟ لي زوبورتونيتي و لي موناس. شنو هما لي زوبورتونيتي؟ لي زوبورتونيتي شي حوايج زوينين كتعطيهم لك لونفيرونمون. واش فهمتوا ولا لا؟ دونك شنو هما لي زوبورتونيتي؟ هما الفرص، يعني دوك الفرص الزوينين اللي كتعطيهم لك لونفيرونمون. بحال مثلا افونتاج فيسكال، جيتي مثلا انت في واحد البلاصه عندك امتيازات في الضريبه، دونك هذا كيتسمى اوبورتونيتي بالنسبه لك، يعني كيتسموا لي زوبورتونيتي. دونك شنو هما لي موناس؟ لي موناس هما التهديدات الخارجيه. دونك فما كنعرف مثلا هذه هي لونفيرونمون، هذه هي لونتربريز، هذا هي لونفيرونمون على برا. يعني كاين تيارات من الداخل، يعني كاين دونك انا غنشرح هنا. دونك شوفوا معايا هنا، دونك هذه هي لونتربريز، هنا كاين سكون ابل تيتسموا لي فلي، يعني تيارات. دونك كيتسموا لي فلي، يعني كاين واحد التيارات موجبه وكاين تيارات سالبه. يعني شنو هما التيارات؟ يعني هذا الموجب يعني شي حوايج زوينين كتعطيهم لك لونفيرونمون، يعني فرص كيتسموا شنو؟ كيتسموا لي زوبورتونيتي. وكاين واحد شي حوايج خايبه كتعطيهم لك لونفيرونمون، كيتسموا لي كونترانت ولا كيتسموا التهديدات الخارجيه. دونك انا لخصت لكم بحال هكا. يعني هنا يعني فاش كنشخص الشركه من الداخل كنشوف لي فورس ولي فيبليس، كندوز من برا. اشنو كنشوف من برا؟ كنشوف لي زوبورتونيتي ولي موناس. يعني اشنو لونفيرونمون كتعطيك كيتسموا لي زوبورتونيتي، واشنو لونفيرونمون كتاخذ من عندك ولا كيتسموا لي كونترانت ولا كيتسموا لي موناس. يعني دونك بالنسبه لاول ايطاب كندير بالنسبه لا بلانيفيكاسيون هي الدياغنوستيك. يعني كنسالم الدياغنوستيك غنعاود بالنسبه للتشخيص. دونك كندير تشخيص داخلي، كنشوف نقاط القوه ونقاط الضعف، وكندير تشخيص خارجي كنشوف اشنو كتعطينا لونفيرونمون واشنو كتاخذ من عندي لونفيرونمون. دونك من بعد فاش كندير دياغنوستيك كندوز ليطاب 2. يعني كندوز ليطاب 2 كيتسمى البلان استراتيجيك. بالنسبه للبلان استراتيجيك اشنو كندير في هاد ليطاب هادي؟ كنفيكسي لي سو اوبجيكتيف. شنو هما لي سو اوبجيكتيف؟ هما دوك لي زوبجيكتيف الصغار اللي الا ما حققتهمش ما يمكنش نوصل لوبجيكتيف جلوبال. مثلا جيت انا فيكسيت في هذا، مثلا شوفوا معايا، جيت انا فيكسيت في الاستراتيجيه ديالي، مثلا قلت هذا العام
بغيت ناخذ مثلا الباكالوري ديالي مثلا 14. هذا شنو هو؟ هذا هو لوبجيكتيف جلوبال. ولكن راه كاين دي سو اوبجيكتيف، كاين واحد لي زوبجيكتيف صغيورين، يعني الا ما حققتهمش ما يمكنش نوصل. مثلا خصني باش انا نجيب مثلا 14 في الناسيونال في لانوت، خصني نجيب في الريجيونال، خصني نجيب في المراقبه الى اخره. دونك هادو كيتسموا لي سو اوبجيكتيف. دونك حنا في الحصه ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله دونك غادي نحاول نعطيكم هنا واحد لابليكاسيون ياك باش نفهموا بها شنو هما لي سو اوبجيكتيف. دونك يعني بالنسبه شنو قلنا، دونك بالنسبه للبلان استراتيجيك شنو كندير فيه؟ كنفيكسي فيه دوك لي سو اوبجيكتيف كي بيرمي داتاندر لوبجيكتيف جلوبال. يعني فاش كنسالي مع دوك لي سو اوبجيكتيف الصغار كندوز للبلان اوبيراسيونيل. دونك هذا من سميتو باين اوبيراسيون يعني عملي ولا كيتسمى تطبيقي، يعني دونك كيتسمى بلان اوبيراسيون. هنا كنبدا الخدمه فاش كنجي البلان اوبيراسيونيل هذوك لي زوبجيكتيف اللي انا فيكسيت في الاستراتيجي. دونك فاش كنوصل لهاد ليطاب يعني من بعد فاش كندير التشخيص الداخلي وكندير تنشوف لي فورس، تنشوف لي فيبليس، كنشوف لي زوبورتونيتي، كنشوف لي موناس، كنجي لهنا كنحدد دوك لي سو اوبجيكتيف الصغار اللي خاصني باش نوصل داك لوبجيكتيف اللي فيكسيت في الاستراتيجيه. من بعد كندير هنا كنبدا الخدمه، يعني هنا كنبدا التطبيق. شنو كندير؟ كنحط لي مود داكسون كيتسموا لي مود داكسون ولا كيتسموا لي موين. شنو هما لي مود داكسون؟ هما دوك الوسائل اللي غيمكنوني باش نوصل لذاك الهدف اللي انا فيكسيت في الاستراتيجيه. دونك في بعد ليطاب 4 دونك اش كتسمى بيدجي. ها يعني بالنسبه للبيدجي يعني راه واحد ليليمون ولا واحد ليليمون برينسيبال بور اتيندر واحد لوبجيكتيف فيكسا في الاستراتيجيه. دونك يعني الا ما كانش عندي واحد الميزانيه ما يمكنش نوصل لواحد الهدف. واش فهمتوا؟ يعني البيدجي شنو كندير هنا؟ كندرس شنو؟ كندرس لي روسيت وكندرس لي ديبونس. يعني كنشوف المداخل، كنشوف المصاريف. يعني من بعد فاش كندير دياغنوستيك وكندير بلان استراتيجيك وكنفيكسي وكنحط لي موين، خصني دابا البيدجي. يعني خصني نشوف البيدجي ديالي، يعني خصني نشوف المداخل ديالي، المداخل منين غيجيو والمصاريف فين غيمشيو. انا شنو كنعرف بالنسبه لي روسيت؟ منين كيجيو لي روسيت ديال الشركه؟ كيجيو برينسيبالمون، كنقول برينسيبالمون يعني واحد 75% من المداخل ديال الدوله كيجيو من لي فونت. يعني واحد النسبه كبيره من المداخل ديال الدوله كيجيو من المبيعات، واحد النسبه كبيره من المداخل من المصاريف ديال الدوله كيمشيو فاش في لي زاشا بلوس لي زامبو. يعني فاش كنجي ليطاب 4 خصني نشوف البيدجي ديالي، خصني نشوف الشركه شحال دخلت وشحال خرجت باش نشوف الميزانيه ديالي. من بعد كاع فاش كنسالي الخدمه يعني فاش كندير هاد لي زيتاب كاملين كنجي ليطاب 5 اللي هي شنو؟ كونترول. يعني كنكونترولي شنو؟ كنكونترولي ليكار. دونك شنو هو ليكار؟ هو الفرق اونتر لي بريفيزيون اي لي رياليزاسيون. شنو هما لي بريفيزيون؟ هما التوقعات. لي رياليزاسيون هو داكشي اللي وصلت ليه. دونك عادي جدا. دونك فاش كنجي ليطاب الاخرى كاع جينا حنا مثلا في الاستراتيجي ديالنا فيكسينا واحد الهدف، قلنا من هنا لعامين، يعني قلنا من هنا لعامين غنطلعوا لو شيفر دافير. دونك قلنا بوندون 2 ans بغينا اوغمونطيو لو شيفر دافير مثلا ب 10%. دابا سالات ديك عامين سالات. دونك حنا هنا سالات شنو كندير؟ كندير كونترول، تنشوف نحسب الفرق بين داكشي اللي كنت انا توقعت وداكشي اللي وصلت ليه. جيت انا مثلا قلت بغيت ننجح في الباك ب 14، دابا سال الباك دوزت الناسيونال تعطاو لي ريزولطا، دابا غادي نشوف جبت مثلا 15، كنحسب داك الفرق بين داكشي اللي كنت توقعت وداكشي اللي كنت وصلت ليه. يعني داك ليكار يقدر يكون بوزيتيف، يعني راه وصلت لداك لوبجيكتيف وفتو، ويقدر يكون نيجاتيف، مثلا انا 14 وجبت مثلا 13 ولا 12. يعني هادو دونك شنو عطيتكم دابا؟ دونك حاولت نعطيكم لي زيتاب دو لا بلانيفيكاسيون. دونك قلنا بالنسبه لا بلانيفيكاسيون شنو هي ديك الوسيله اللي غتمكنني باش نوصل لدوك الاهداف اللي فيكسيت في استراتيجيه، يعني الدرس الاول ديالنا. وبالنسبه لدوك لي زيتاب دو لا بلانيفيكاسيون كاينين 5، كاين دياغنوستيك، كاين بلان استراتيجيك، كاين بلان اوبيراسيونيل، بيدجي، كونترول. يعني بالنسبه كيتعطاكم سؤال مباشر، دونك كتكون كيسيون ديريكت. شنو تيقول لك؟ سيتي لي زيتاب دو لا بلانيفيكاسيون، سيتي لي زيتاب دو لا بلانيفيكاسيون. غتقول لي انت ان بالنسبه لي زيتاب كاينين 5، كاين دياغنوستيك فين انت وتشرح دياغنوستيك فين انترن والاكسترن. والانترن تنشوف لي فورس ا رونفورسي، لي فيبليس ا كوريجي، اكسترن تنشوف لي زوبورتونيتي. غادي تقول لي كاين بلان
stratégique, qu'on fixe les objectifs qui permet d'atteindre l'objectif global. غتقول لي كاين بلان اوبيراسيونيل كنحط فيه لي مود داكسيون غادي تقول لي كاين بيدجي سو ديكومبوز لي ريسيت لي ديبونس وتقول لي دونك ليتاب 5 هي لو كونترول يعني تكونترولي ديك ليكار اونتر لي بريفيزيون اي لي رياليزاسيون دونك هادشي بالنسبه لي زيتاب دو لا بلانيفيكاسيون